السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مستر زيرو. جيناكم في فيديو جديد، لذا لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والضغط على زر اللايك ومتابعتي على انستغرام. وشكرا لدعمكم في المقطع السابق. وبس استمتعوا، خليكم مع الانترو. Hey, chill, I'm still going. Ride in the Maserati, catch a body, she a hottie, call her shawty, look like a Barbie, catch her like Cardi, throw a party with your mommy, I can tell that she want me cause I'm so. من بين العديد من أساطير وخرافات البحار، قليل منها من وصل إلى شهرة الهولندي الطائر. تلك الأسطورة التي تحكي عن سفينة ملعونة وكما عليها أن تبحر في البحر للأبد، وتدارك شبح بين أمواج البحر في الليالي الهوجاء بطاقمها القادم من العالم الآخر. تعود أسطورة الهولندي الطائر إلى أواخر القرن الثامن عشر، عندما تعددت تقارير البحار برؤية سفينة أشباح يقال أنها تنذر بحدوث كارثة وشيكة. واستمرت مشاهدات تلك السفينة الطيفية على مدى 250 عاما، على الرغم من عدم وجود دليل قاطع لوجود سفن الأشباح. من أين جاءت أسطورة الهولندي الطائر؟ تعود أصل قصة سفينة الهولندي الطائر إلى أواخر القرن الثامن عشر، حيث غادرت قبطان هولندي يدعى هندريك فان دين يوكنجن أمستردام إلى أقصى جزر الهند الشرقية بغرض الحصول على البضائع المربحة والثمينة من التوابل والحرير والأصباغ، وذلك للعودة بها إلى هولندا مرة أخرى لبيعها. وبعد شراء البضائع وإجراء الإصلاحات اللازمة لسفينته، عزم فان دير وطاقمه على العودة إلى أمستردام في عام 1641. وعندما كانت السفينة تعبر طريق رأس الرجاء الصالح، هبت عاصفة مدمرة أطاحت بأشعة سواري السفينة، وحينها توسل الطاقم للقبطان فان دير لكي يعكس مسار الرحلة، ولكنه بكل غرور رفض الإصغاء. ويعتقد البعض أن فان دير كان مجنونا، بينما قال آخرون أنه كان ثمنا في ذلك الوقت. ونتيجة لرفضه اقتراح طاقم سفينته في إدارة السفينة في الاتجاه المعاكس، غرقت السفينة في قاع مياه جنوب إفريقيا. وعقابا على عناده حكم عليه وعلى سفينته بالإبحار في المحيطات إلى الأبد مع طاقمه الشبحي من القتلى، لا يصلون إلى الأرض ولا يرسون في ميناء أبدا، جالبين الحظ السيء لكل من يمعن النظر في سفينتهم الطيفية. فقد زعمت الحكايات أن ظهور تلك السفينة قد قاد كثيرا من السفن إلى الهلاك، سواء بتحطمها على الصخور أو الشعاب الخفية في البحار. يقولون أنه إذا قادك حظك السيء إلى عاصفة شرسة في طريق رأس الرجاء الصالح، استرغوا القبطان الملعون وطاقموا من الهياكل العظمية على رأس سفينة الشبح. وتشير قصة أخرى إلى أن أصل الأسطورة الهولندي الطائر يعود إلى الكابتن برنارد فوكي، الذي تمكن من الإبحار من أمستردام في هولندا إلى إندونيسيا في غضون 3 أشهر، الأمر الذي دفع البحارة إلى التكهن بأنه باع روحه إلى الشيطان ليساعده على الإبحار بتلك السرعة، وبذلك لعن إلى الأبد بسفينته. مشاهدة سفينة الشبح على مر السنين. إن أكثر المشاهدات إثارة للاهتمام للهولندي الطائر تلك الواقعة التي حدثت للأمير جورج الملك جورج الخامس فيما بعد، وأخيه الأكبر الأمير ألبرت فيكتور، وذلك في عام 1881 عندما كان يبحران بالقرب من أستراليا في جزء من رحلة استغرقت 3 سنوات على متن سفينة HMS باشونت، حيث أفاد طاقم السفينة أنهم رأوا سفينة ظهرت بضوء أحمر متوهج في الساعة 4 صباحا. وعندما اقتربت سفينتهم من مكان تلك السفينة، الشبح لم يكن لها أي أثر، رغم أنها كانت ليلة مضيئة ذات سماء صافية. وما أثار زوبعة أسطورة الهولندي الطائر هو موت رجل من طاقم السفينة.
كان هو أول من رأى تلك السفينة الشبح، وذلك بسقوطه من أعلى الصخر، وهذا ما أعطى مصداقية لأسطورة في أعين طاقم السفينة. في عام 1939 ادعى سكان سواحل كيب تاون في جنوب إفريقيا رؤيتهم لسفينة شراعية تبحر أمامهم قبل أن تختفي فجأة. وخلال الحرب العالمية الثانية ادعى طاقم غوص ألماني رؤيتهم لسفينة أشباح في قناة السويس. كما رأى الكاتب البريطاني نيكولاس مونسارت سفينة أقرب ما تكون للهولندي الطائر خلال فترة وجوده في البحر ريا الملكية في الحرب العالمية الثانية. هل هناك تفسير علمي لظهور السفن الشبحية؟ يعتقد العلماء أن كل تلك المشاهدات لها تفسير علمي محتمل يسمى فاتا مورغانا، وهي نوع من أنواع الوهم البصري السراب. وتحدث هذه الظاهرة عندما ينكسر الضوء وينحني بسبب مروره في طبقات متفاوتة من درجات الحرارة في الهواء، أي وجود طبقات من الهواء الساخن على تماس مباشر مع طبقة من الهواء البارد. ونجد أن سطح المحيط هو وسط مثالي لهذه الشذوذ. تم تسمية الهولندي الطائر بهذا الاسم بسبب رؤيتها دائما وراء الأفق، وعند الاقتراب منها تختفي، لهذا لقبها البحارة بالهولندي الطائر. لقد وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى أن يعجبكم الفيديو، أتمنى أن يكون الفيديو قد أعجبكم، وبالسلام.